الأرض زاخرة بالعلوم. السيكولوجيا هو علم النفس، الأيكولوجيا هو علم البيئة، الأيديولوجيا هو علم الأفكار، البيولوجيا هو علم الأحياء، الباثولوجيا علم الأمراض، الميترولوجيا علم الأرصاد، الراديولوجيا هو علم الأشعة، الجيولوجيا علم الأرض، السوسيولوجيا هو علم الاجتماع. أما الجحشنولوجيا فهو علم تحول الإنسان إلى جحش أعزكم الله، وهذه الشهادة لا يتم الحصول عليها من الجامعات، وإنما هي اجتهاد شخصي من الإنسان، وهي غير مقتصرة على فئة محددة في المجتمع، فقد يشترك فيها رئيس الجمهورية مع عامل النظافة، ودكتور الجامعة مع النجار، والطبيب مع الحداد، والمهندس مع البقال، والمفتي مع الملحد. فلا تغتروا بالثياب الأنيقة، ولا يرق القلب للثياب الرثة، ولا نفتتن بالشهادات الجامعية، ولا نشفق على الأمية. يستطيع أي إنسان ممارسة الجحشنولوجيا في مجاله. عندما يضرب الأب وتهان الأم فهي الجحشنولوجيا. عندما يبيع الأب ابنته لمن يدفع مهرا أكثر فهي الجحشنولوجيا. عندما يأكل الأخ حق أخواته في الميراث فهي الجحشنولوجيا. عندما تحول المرأة من زوجة إلى جارية، ومن رفيقة درب إلى وعاء إنجاب، ومن إنسان إلى أثاث فهي الجحشنولوجيا. عندما يقف المفتي مع الحاكم ضد الله فهي الجحشنولوجيا. عندما يؤكل الربا باسم الفائدة، ويشرب الخمر باسم المشروبات الروحية، ويخلع الحجاب باسم الحضارة فهي الجحشنولوجيا. عندما يكتب الدكتور المشرف للطالب رسالة الماجستير أو أطروحة الدكتوراه لأجل حفنة دولارات فهي الجحشنولوجيا. عندما تطعن فتاة في قلبها بلا ذنب ارتكبته، سوى أنها توسمت في رجل خيرا ووثقت به فهي الجحشنولوجيا. عندما يصف الطبيب دواء لمريض فقط لأن شركة الأدوية تعطيه مقابلا على هذا فهي الجحشنولوجيا. عندما يبيع المهندس ذمته للمقاول فهي الجحشنولوجيا. عندما تزور الحقائق ويصبح الإعلام عبدا للسلطة فهي الجحشنولوجيا. عندما تباد الشعوب على الهواء مباشرة دون أن يرف للدول المتحضرة جفن فهي الجحشنولوجيا. عندما يهجم المسلم على المسلم وكلاهما يصرخ الله أكبر فهي الجحشنولوجيا. عندما يغير البقال تاريخ المواد الغذائية على السلع، عندما لا نحصل على وظيفة إلا بالواسطة وسرير في المستشفى بالواسطة فالدولة تمارس الجحشنولوجيا. عندما يتخرج الأولاد من الجامعات بدرجات التقدير وهم لا يحفظون المعوذات فهي الجحشنولوجيا. عندما يعرف الجيل عن ميسي أكثر مما يعرفون عن عمر بن الخطاب وعن شاكيرا، أكثر مما يعرفون عن خديجة بنت خويلد وعن المتأهلين في أرب آيدول، أكثر مما يعرفون عن شهداء غزوة مؤتة فهي الجحشنولوجيا. إذاعة صوت القدس، صوت حر لشعب